للكويت. يوم انتخابات راح اكون موجود ومعاي اهلي وجماعتي وربعي، كلنا راح نكون موجودين. راح نصوت للكويت للمستقبل، كلنا راح نصوت.